ساعات وانت ماشي هنا كده في الشوارع في القرى الصغيرة والفيليجز هتلاقي حاجة زي كده. ده اسمه اونستي بوكس، اللي هو صندوق الصراحة. يعني خليك واضح وصريح، وبلاش تكذب او تتشاقى او تضحك على الناس او كده. هما بيبيعوا هنا ايجز. هتعرف الموضوع دوت من الساين اللي هما حاطينه هناك ده، كاتب لك ايجز 1 باوند 50 a box. البيض بجنيه ونص الصندوق. الصندوق ده اللي هو بيبقى كده، وهو حاطط لك فيه مثلا 6 بيضات، او حاطط لك فيه، بيبقى فيه صناديق اكتر، ممكن يبقى فيها 12 بيضة. 6 بيضات اهم مثلا بجنيه ونص بس. فانت بتختار ال6 بيضات اللي انت عايزهم، بتختار البوكس اللي يعجبك، وبيحط لك هنا علبة بتحط فيها الفلوس بس. كده ده الصندوق الكبير اللي بيبقى فيه 12 بس هو فاضي، مفيش. بس ده صندوق بيبقى فيه 12 بيضة، وبيبقى كاتب لك عليه يعني ال6 بيضات بجنيه ونص، ال12 بيضة ب3 جنيه. وانت خد اللي يعجبك وحط الفلوس وامشي. وده بيبقى بيض فريش، هما عاملينه في الارض اللي ورا البيت بتاعتهم، مربيين فراخ، والفراخ بتبيض وهم بيبيعوا البيض ده، مش عايزينه فبيبيعوه. وبيطلعوا الفلوس ديت ساعات لله كمان، يعني لوجه الله تعالى بيطلعوا الفلوس ديت، او بياخدوها هم عشان يصرفوا على اكل الفراخ والرعاية بتاعتهم والحاجات دي كلها. فدي حاجة حلوة جدا ممكن تلاقيها هنا في انجلترا طول ما انت ماشي. مش شرط البيض وبس، ممكن تلاقي ناس بيبيعوا فواكه جديد، فواكه هم لسه مطلعينها من الارض بتاعتهم، او تلاقيهم بيبيعوا خضروات، اي حاجة من الخضار، قوطة، خيار، جزر، بصل، اي حاجة. او ممكن تلاقيهم بيبيعوا عسل، بيبقى عندهم منحل بتاع عسل نحل ورا في البيت في الارض، وبياخدوا العسل يحطوه في بطرمانات ويبيعوه، وبيبقى عسل فريش خالص. والبطرمان مثلا ممكن تلاقيه ب5 جنيه او حاجة كده. اي حاجة عايزها وانت ماشي على الطريق ممكن تجيبها فريش وبسعر رخيص.